السؤال باء. إذن لنبين أن زد بي ناقص زد أ يساوي ناقص جذر 2 عامل لزد سي ناقص زد أ. إذن أذكر بأن زد بي يساوي 2 زائد U أس 2 زد أ يساوي 1 زد سي يساوي 1 زائد U والزد دي يساوي U. إذا لنبين أن زد بي ناقص زد أ يساوي ناقص جذر 2 عامل لجذر سي لزد سي ناقص زد أ. إذا زد بي ناقص زد أ يساوي 2 زائد U مربع ناقص 1 يساوي 1 زائد U مربع. إذا بالنسبة ل U قد بينا سابقا بأنه يساوي زد 1 يعني يساوي 1 3 بي على 4. إذا يساوي 1 زائد 1 أس 2 3 بي على 4 في 2 يساوي 1 زائد 1 3 بي على 2. وبالتالي يساوي 1 زائد كوسينوس 3 بي على 2 زائد إي سينوس 3 بي على 2. إذا بالنسبة 3 بي على 2 فهو أفصول منحني لهذه النقطة. وبالتالي كوسينوس 3 بي على 2 يساوي 0 وسينوس 3 بي على 2 يساوي ناقص 1. إذا يساوي 1 ناقص إي. إذا هذا بالنسبة لزد بي ناقص زد أ. زد بي ناقص زد أ إذا يساوي 1 ناقص إي. لنحسب الآن ناقص جذر 2 في زد سي ناقص زد أ. في زد سي ناقص زد أ. إذا تساوي ناقص جذر 2 بالنسبة لزد سي 1 زائد أو زد أ هي 1. إذا يساوي ناقص جذر 2 في أو يساوي
ناقص جذر 2. ده بالنسبة لأو حسب المعطيات السؤال الثاني هي ناقص جذر 2 على 2 عامل لي 1 ناقص إي. وبالتالي على ماذا نحصل؟ إذن جذر 2 في جذر 2 هي 2، 2 على 2 هي 1، إذن نحصل في الأخير على 1 ناقص إي. وبالتالي ناقص جذر 2 زد سي ناقص زد أ يساوي 1 ناقص إي. إذن لنقارن هاتين النتيجتين لاحظ بأن هناك تساوي، وبالتالي إذن زد بي ناقص زد أ تتساوي ناقص جذر 2 عامل زد سي ناقص زد أ. ماذا تستنتج بالنسبة للنقط أ و ب و سي؟ إذن بما أن زد بي ناقص زد أ على زد سي ناقص زد أ تتساوي ناقص جذر 2، وهو عدد ينتمي إلى R، فإن إذن ماذا نستنتج؟ النقط A و B و C نقط مستقيمية. الآن السؤال الرابع، لتكون غاما مجموعة نقط M من المستوى، إذن مجموعة نقط M ذات اللحظة Z، بحيث 2 في المعيار ديال Z مربع يساوي U في المرافق ديال Z زائد المرافق U في Z. إذا لنبين أن غاما هي الدائرة التي أحد أقطارها القطعة OD. إذن أولا في البداية نضع Z يساوي X زائد Y، بحيث X و Y عددان حقيقيان. إذن معيار Z يساوي جذر X أس 2 زائد Y أس 2، وبالتالي معيار Z أس 2 يساوي X أس 2 زائد Y أس 2. ومن هنا نستنتج أن 2 معيار Z أس 2 يساوي 2 عامل X مربع زائد Y مربع. إذن هذا فيما يخص الطرف الذي يوجد على اليسار. الآن نمر إلى الطرف الذي يوجد على اليمين للمعادلة.
إذن U مرافق Z زائد مرافق U في Z إذن يساوي U عامل. إذا مرافق Z هو X ناقص I Y زائد مرافق U عامل ل X زائد I Y. ماذا يساوي إذن؟ UX ناقص I U Y زائد مرافق U في X زائد I مرافق U في Y. ماذا يساوي؟ إذن X نعمل ب X أولا. X عامل ل U زائد مرافق U ناقص Y عامل ل U ناقص مرافق U. إذن U زائد مرافق U و U ناقص مرافق U. U زائد مرافق U تساوي 2 في الجزء الحقيقي ل U و U ناقص المرافق ديالو هو 2 في الجزء التخيلي ل U. I أذكر بأن العدد U يساوي ناقص جذر 2 على 2 زائد جذر 2 على 2 I. إذا بالنسبة لناقص جذر 2 على 2 هو الجزء الحقيقي ل U وجذر 2 على 2 هو الجزء التخيلي ل U. إذا نعود لحساب المجموع السابق. إذا يساوي X في 2 الجزء الحقيقي ل U ناقص Y I في 2 الجزء التخيلي ل U في I. إذا يساوي X في 2 عامل ناقص جذر 2 على 2 ناقص Y في I أس 2 في 2 في جذر 2 على 2 يساوي ناقص جذر 2 X زائد جذر 2 Y. إذن U Z بار زائد U بار
زد أو مرافق أو في زد يساوي ناقص جذر 2 إكس زائد جذر 2 إغريك. الآن إذن نعود إلى المعادلة. ام زد تنتمي إلى المجموعة غاما إذا وفقط إذا كان إذن 2 معيار زد أس 2 يساوي أو مرافق زد زائد مرافق أو في زد يكافئ. إذا قلنا بأن 2 في معيار زد أس 2 هي 2 عامل ل إكس مربع زائد إكغيك مربع إذا تساوي، وبالنسبة للطرف على اليمين يساوي ناقص جذر 2 إكس زائد جذر 2 إكغيك. ماذا يكافئ إذن؟ يكافئ أن إكس مربع زائد إكغيك مربع يساوي ناقص جذر 2 على 2 إكس زائد جذر 2 على 2 إكغيك. يكافئ أن إكس مربع زائد إكغيك مربع زائد جذر 2 على 2 إكس ناقص جذر 2 على 2 إكغيك يساوي صفر. إذن هذه المعادلة هي معادلة، أو يمكن أن تكون معادلة دائرة، لأن المعادلات التي تكتب على شكل إكس مربع زائد إكغيك مربع زائد أ إكس زائد ب إكغيك زائد سي تساوي صفر تقبل ثلاث حالات: إما أنها مجموعات، إما أن هذه المجموعة هي عبارة عن دائرة، أو مجموعة تحتوي على نقطة وحيدة، أو المجموعة الفارغة. إذن من أجل تحديد هذه المجموعة يمكن أن نلاحظ أن هناك بداية متطابقات هامة، فنكتبها على شكل إكس مربع زائد جذر 2 على 2 إكس ثم زائد إكغيك مربع ناقص جذر 2 على 2 إكغيك تساوي صفر. إذن هذه بداية متطابقة هامة، ثم هنا بداية متطابقة هامة. إذن تكافئ إكس مربع زائد 2 في جذر 2 على 4 إكس زائد جذر 2 على 4 الكل أس 2. إذن أضفنا جذر 2 على 4 الكل أس 2، إذن ناقص جذر 2 نفس العدد على 4 الكل أس 2. ثم نمر إلى الجزء الآخر زائد إكغيك مربع ناقص 2 في جذر 2 على 4 إكغيك، إذن زائد
جذر 2 على 4 الكل أس 2، إذا أضفنا جذر 2 على 4 الكل أس 2، إذا ناقص جذر 2 على 4 الكل أس 2 تساوي 0. تكافئ. إذا بالنسبة لهذا العدد هو متطابق الهامة، بالنسبة لهذا العدد هو عبارة عن متطابق الهامة كذلك. إذا تكافئ x زائد جذر 2 على 4 الكل أس 2 زائد y ناقص جذر 2 على 4 الكل أس 2 تساوي. إذا بالنسبة لهذا الأعداد نقوم بتحويلها إلى الطرف الآخر. إذا تساوي زائد جذر 2 على 4، إذا هي 2 على 16، إذا هي 1 على 8. نفس الشيء بالنسبة للعدد الآخر، زائد 1 على 8. إذا تكافئ x زائد جذر 2 على 4 الكل أس 2 زائد y ناقص جذر 2 على 4 الكل أس 2 تساوي 1 على 8 زائد 1 على 8 هي 1 على 4، و1 على 4 هي 1 على 2 الكل أس 2. إذا أخيرا بينا بأن غاما هي دائرة مركزها أوميغا ذات الإحداثيات ناقص جذر 2 على 4 جذر 2 على 4، وشعاعها 1 على 2. إذا الشعاع R يساوي 1 على 2. إذا كيف نبين أن غاما هي دائرة أحد أقطارها OD؟ إذا أولا لنحدد أو لنبين أن أوميغا هي منتصف القطعة OD. إذا زد دي زد دي زائد زد او على 2. زد دي هي يو. إذا ناقص جذر 2 على 2 زائد إي جذر 2 على 2 زائد زد أو يعني 0 الكل على 2. إذا قمنا بالحساب نحصل على زد أوميغا. إذا أوميغا منتصف القطعة OD. هذا غير كافي. إذا يجب أن نبين كذلك بأن المسافة OD تساوي
ضعف الشعاع، يعني تساوي 1. إذا هو المسافة أو دي. إذا كم تساوي المسافة أو دي؟ هي معيار زد دي، ومعيار زد دي هو معيار U. إذا يساوي 1. بمعنى المسافة أو دي تساوي ضعف الشعاع R. إذا ماذا نستنتج؟ أن جاما دائرة أحد أقطارها أودي. إذا شكرا على المتابعة، وإلى اللقاء في تمرين آخر إن شاء الله.